بعد بناء جامع عمرو في الفسطاط منتصف القرن السابع الميلادي، بقى هو المدرسة الأولى اللي اتعلم فيها المصريين الحديث والفقه والتفسير على ايدين جيل كامل من الصحابة كانوا مع جيش الفتح. وحتى بعد ما اتبنى مدن تانية زي العسكر والقطائع والقاهرة، لكن برضه فضلت الفسطاط هي مركز العلم ومقر العلماء وقبلة الطلاب. أنا طارق الشافعي، ودي قناة وقال الراوي. في رحاب المسجد العتيق أو جامع عمرو درس المسلمين الأوائل من أهل مصر القرآن والسنة والأحاديث، وكان المعلم الأول هو الصحابي الجليل عبد الله بن عمرو بن العاص، واللي عاش في الفسطاط وسكن في دار عمرو الصغرى. ما كانلوش أي دعوة بالأحداث السياسية اللي كانت بتحصل وقتها. يعني أبوه هو الوالي، ماشي. اتشال من الولاية ورجع على بيته في مكة، ماشي، أنا قاعد مش همشي. رجع تاني والي على مصر، أهلا وسهلا، بس أنا برضو بعيد عن الأحداث. ما كانش بيشغله إلا مجلس العلم اليومي بتاعه في رحاب جامع عمرو، يكلم الناس عن الأحاديث اللي سمعها وتعلمها من النبي صلى الله عليه وسلم وكبار الصحابة اللي أكبر منه سنا. بيقول عنه ابن سعد في الطبقات الكبرى إنه كان ثقة، بل من أصح رواة الحديث. بيقول كمان إنه اتعلم اللغة القبطية وكان بيتكلم بيها لما حد من المصريين يجي يكلمه، إلى جانب إن هو كان بيعرف سرياني، واللي ثبت إن هو برضه كان بيتكلم بيه مع كتير من الشوام اللي كانوا عايشين في مصر. تولى في القضاء سنة 40 هجرية بأمر من معاوية بن أبي سفيان، وكان من أوائل القضاء اللي دونوا المواريث وعملوا سجل بالأملاك العقارية لما كترت المشاكل والنزاعات بين الناس على الأراضي والبيوت. مات سنة 75 هجرية وتتلمذ على ايديه حبيب بن سعيد الأسدي، واللي كمل بعد كده سجلات المواريث والعقارات اللي بدأها عبد الله بن عمرو، وكمل دروسه في الفقه والتشريع. تتلمذ على ايديه واحد من أكبر فقهاء ومحدثين مصر، الإمام الليث بن سعد. في قلقشندة حاليا إحدى القرى التابعة لمركز طوخ محافظة القليوبية، اتولد الإمام الليث بن سعد عام 93 هجرية لأسرة من أصول فارسية نزحت من أصفهان على مصر كموالي لواحد اسمه خالد بن ثابت الفهمي. طبعا أعتقهم وزالت ولايته عنهم، ولكن فضلوا ينتسبوا إليه لفترة طويلة. أما الليث فمن وهو صغير راح على الفسطاط يدرس في جامع عمرو على ايدين كبار التابعين، درس الفقه والحديث والتفسير وعلوم اللغة. لما بقى عنده 20 سنة سافر على الحجاز يتعلم في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة، سمع هناك من الإمام مالك، وبعدين سافر للكوفة يسمع من علماء العراق قبل ما يرجع تاني لجامع عمرو يعلم الناس اللي هو اتعلمه. اشتهر بين الناس بفتاويه لغاية ما بقى من أكبر فقهاء عصره، لدرجة أن قضاة مصر كانوا بيرجعوا له في كتير من المسائل الفقهية. كمان قدروا كتير من ولاة مصر، احترموا آراءه وكانوا بيرجعوا له في كتير من الأمور. واشتهر الليث بن سعد برواية الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، واللي سمعوا قبل كده من التابعين اللي التقى بيهم في المدينة أو في الكوفة أو في الفسطاط. بيقول عنه ابن سعد في الطبقات الكبرى إن الليث أدرك 50 من التابعين و150 من تابعين التابعين. بيقول عنه الإمام أحمد بن حنبل إنه كان من أصح أهل مصر رواية للحديث. بيقول ابن حجر العسقلاني إن علم التابعين في مصر قد تناهى إلى الليث بن سعد، يعني كله بقى عنده. وبيحكوا عنه كمان إنه لما كان بيشوف أمر ما يعجبوش من حاكم أو والي أو قاضي أو متولي للخراج، كان بيبعت رسالة للخليفة على طول يقول له فيها اللي حصل ويقول له ايه وجه اعتراضه. فكان رد الخليفة غالبا بيبقى قرار بعزل الوالي او الغلطان وتولية غيره. كمان تولى الليث بن سعد القضاء في خلافة مروان بن محمد اخر خلفاء بني امية. كمان لما تولى العباسيين الحكم عرض عليه الخليفة ابو جعفر المنصور منصب القضاء في الفسطاط، فاعتذر الامام الليث واكتفى بمجلس العلم بتاعه في الفسطاط. كمان بيحكوا رواية عن الخليفة هارون الرشيد انه كان في لحظة غضب قال لمراته انت طالق لو ما كنتش انا من اهل الجنة. ولما فاق من غضبه جمع الفقهاء يشوفوا له حل لمشكلته، ومحدش اداله الحل اللي يريحه. فلما بعته لليث بن سعد رد عليه وقال يا مولاي، ولمن خاف مقام ربه جنتان، ألا تخاف مقام ربك؟ فهي جنتان يا مولاي وليست جنة واحدة.
فاستريح هارون الرشيد وأمر له بمكافأة كبيرة. وكان الليث بن سعد من أهل الأثر اللي بيعتمدوا في آرائهم على صحيح السنة وإجماع الأئمة من الصحابة، مش من أهل الرأي مثلا زي الإمام أبو حنيفة كده. وبرغم كده اختلف مع كتير من علماء عصره زي الإمام مالك إمام المدينة، واللي حفظت لنا كتب التراث مجموعة من الرسائل المتبادلة بين الاثنين بيلوموا الإمام مالك على إحدى فتاويه واللي خالفت إجماع الأئمة، وبيطلب منه إنه يراجع نفسه فيها ويلتزم بمنهج أهل المدينة دار هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، واللي فيها نزل معظم القرآن وفيها ختم وفيها سمع الناس الأحاديث من النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة ليس بينهم أحدا، واللي لازم تلتزم طريقهم وتبقى رؤيتك زي ما هم بيقولوا. فبيرد عليه الإمام الليث بن سعد رد قوي بيدافع فيه عن رأيه وبيوضح فيه وجهة نظره بأسلوب بليغ. بيقول إن صح أمر عمل به صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ممن شهدوا الوحي والتنزيل وعاشوا في الشام أو العراق أو مصر على عهد أبي بكر أو عمر أو عثمان فهو واجب أيضا، وده يدل على سعة أفق مع علم واسع وقدرة على الإقناع. الرسالتين الصراحة يعتبروا نموذج طيب لأدب الحوار بين العلماء أو الفقهاء، واللي مع الأسف أصبحنا نفتقده في وقتنا الحالي. وكان مجلس الإمام الليث بن سعد في جامع الفسطاط متقسم لأربع أقسام. في القسم الأول كان بيرد على أي سؤال من الوالي أو القاضي كبار القوم يعني. في القسم الثاني ده لأهل الحديث بيتلم حواليه طلبة العلم يكلمهم في الحديث والفقه. القسم الثالث ده لعامة الناس لو عندك أي سؤال أو طالب فتوى في أمر ما. القسم الرابع ده لطلب الحوائج اللي طالب منه أي مساعدة مادية. كان الإمام الليث بن سعد من كبار ملاك الأراضي، كان له حتة أرض قرب مدينة رشيد كان بيعيش من دخلها السنوي واللي قدره البعض بحوالي 20,000 دينار، ومن كتر ما كان بينفق في الخير بيحكوا عنه إنه عمره ما أدرك نصاب زكاة المال أبدا، لأنه كان بيصرف الفلوس كلها أول بأول. ثانيا أي مقدار للزكاة هو كان بيطلع أكتر منه بكتير. مات الإمام الليث بن سعد عام 175 هجرية عن حوالي 78 سنة. كانت جنازته عظيمة تقريبا مشي فيها كل أهل الفسطاط، حزن عليه أهالي مصر والمدينة والكوفة ودمشق. الصلاة على جثمانه امتدت لخارج حدود المسجد بكتير، دفنوه في القرافة الشرقية شرق مدينة الفسطاط، وكان قبره في البداية على شكل مصطبة. بعد حوالي 450 سنة بنى عليه أحد التجار قبة كبيرة توسعت وبقت مسجد اهتم بيه بعض سلاطين المماليك زي السلطان قايتباي والغوري. ما زال المسجد قائم لغاية النهاردة. بيقول عنه الإمام الشافعي إن الليث كان من أفقه علماء عصره ولكن أصحابه لم يقوموا به، يعني تلامذته ما كتبوش وراه أفكاره وعملوها في كتاب يتداول من إيد لإيد زي ما عملوا تلامذة الأئمة الأربعة، وده السبب إن فكرهم ما زال موجود معانا لغاية النهاردة. لما بدأ عصر التدوين والكتابة دخلت مصر أفكار الأئمة الأربعة. اعتنق فكر الشافعي معظم أهل الفسطاط والدلتا، اعتنق فكر مالك أهل اسكندرية ولغاية برقة وشمال أفريقيا وبعض أهالي الصعيد، واندثر فكر الليث بن سعد. ما بقاش منه غير اللي كتبوا عنه ابن سعد في الطبقات الكبرى، والإمام الذهبي في سير أعلام النبلاء، والإمام ابن حجر في الرحمة الغيثية في الترجمة الليثية، وأغلبها تراجم ومواقف وحكايات وليست فقه ولا مذهب. بيقول الشيخ مصطفى عبد الرازق من علماء الأزهر إنه الليث بن سعد توجه بالحركة الفقهية إلى الناحية الخلقية والروحية، لأن معظم الأحاديث المروية عنه بتتكلم عن حسن السلوك وكمال الخلق أكتر منها ما بتتكلم عن الحدود والمعاملات. في حلقات جاية إن شاء الله هنتكلم عن مزيد من الشخصيات اللي ظهرت في مدينة الفسطاط وما زلنا بنستفيد بعلمهم لغاية النهاردة. تابعونا. ولغاية هنا انتهت حلقتنا، لكن كلامنا لسه ما انتهاش. أكد على اشتراكك في القناة علشان تتابع معانا كل الحلقات اللي جاية، لايك للحلقة وشير لأصحابك علشان تساعدنا نوصل للمزيد. شكرا لكل اللي بيدعمونا عن طريق الانتساب للقناة. دوس على الزرار الأبيض اللي تحت تفهم أكتر. في انتظار تعليقاتكم واستنوا مزيد من حلقاتنا على قناة وقال الرب.